الحياة فهم. الحياة فهم. صح عليك. القيروان. القيروان المدينة الموحية، مدينة تمارس على العين سلطتها بألوانها ونوافذها وأبوابها وجدرانها الشاهقة المتلاصقة. القيروان مدينة تحتكر حقيقتها وتستوعبك، تستوعبك بانفعالاتك ومشاعرك وأفكارك، تستدرجك نحو ذاتك. مدينة إذا ما سكنتها سكنتك، تتماهيان في باذخ عشق منفلت. تفرض القيروان على زائرها أن يتكلم لغة بصرية باعتباره كائنا يرى ويشاهد ويرمق ويتأمل، وأن يتكلم لغة الأرواح في مدينة تستحيل محسوساتها رموزا ومعانيا. هذه المدينة مدينة القيروان، حينما تكون فيها تتكلم بلغة نفسية باعتبارك كائنا يشعر ويختبر حواسه جميعها في مسعى لامتلاك شيء من المكان. تستدرجك القيروان، تلقى القيروان فتقيم في الحلم، وتغادرها فتقيم في الحنين، كلاهما إقامة في الرغبة، رغبة في المعنى والهروب من اللامعنى، من مملكة التلاشي إلى مملكة التشكل والمثول. تبقى مدينة القيروان للزائر المقيم أكثر من سور ونهج وباب، وللراحل عنها أبعد من مجرد ذكرى. القيروان مبرر جمالي للوجود. الحياة في القيروان كينونة مشتركة بينك والمدينة، لحظة مفعمة بالصفاء ترى فيها ما لا يرى، كأنه الحنين إلى استعادة الذات المتشظية في عالم الضياع والتيه والتلاشي. مدينة تردك إلى نفسك حين تتيه، مدن محددة الاسم بفيض معانيها. ومعنى القيروان يفيض عن الحصر، يفيض عن العبارة. مدينة ترتدي شكل القصيدة. في القيروان لا يسعك إلا أن تتمسك بتلابيب القصيدة وتتنفس أكسجين الشعر. الحياة فهم. الحياة فهم. صح عليك.